السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم واحد الشربات بنينه وما لقيتش واش نقول لكم. اروح معايا نوريكم كيفاش درناها. لهنايا في بيدون درت 750 غرام تاع سكر. ما تخافوش، البيدون هذا spécial للشربات، ماشي تاع تسياق. لهنا ضفت عليه 20 غرام تاع acide citrique، حمض السيتريك. لهنا يطيح لكم واحد 4 مغارف صغار، ودرت 10 غرامات تاع la vanille، 3 مغارف صغار يكونوا معمرين، وضفت عليها 150 غرام عصير ليمون كما كنتوا تشوفوا، كاس الا ربع، ونزيدوا عليها 5 لترات تاع الماء. انا على بالي بلي حتقولوا لي بزاف ومنا وكذا ومنا، حنايا نشربوا بزاف شربات في رمضان. وماشي لهنا تقدري ديريها مشروع، تقدري ديريها تبيعيها لجيرانك، على باليش انايا. المهم درنا ال5 لترات تاع الماء ونبداو نخلطو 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 مليح، ومن بعد كي نزيدو لها نروحو نجيبو مستحلب الشربات. لهنايا نديرو مغرفه مستحلب الشربات اللي يكون بالليمون الاخضر، نديرو مغرفه كبيرة، انا ساحلي شوية، ونخلطو سيداتي، خلطو نخلطو نخلطو نخلطو، ومن بعد نزيدو عليها الحليب كونديا. لهنا نقول حليب كونديا، متروحوش ديرو حليب. هنايا جبت 150 مليلتر اللي هي ثاني كيما شفتو كاس الا ربع تاع حليب. وخلطي سيدتي، لازم تخلطي مليح باش يمتزجوا لك مليح وما يديرولكش هذوك حبيبات البيضاء هذيك. خلطي خلطي هنايا مليح سيداتي، وشوفوا لي شربات تاعي كيفاش جات. شربات تاعي هنا جات بنينه بنينه بنينه، شربات بوفاريك direct. ولا هنا سيداتي كانت عندي حبه قارص صغيرة قطعتها ورميتها في الشربات تاعي. شوفوا كيفاش، وشوفوا لي كيفاش جات الشربات تاعي، جات شابه. سيوها جربوها وما تنساوش تسيو، تخليوا لي رايكم في les commentaires وديروا لي les j'aime. انا بالنسبة للناس اللي تحب ديرها كمشروع، تشري هادو القرع راهم يتباعوا عند اللي باع دوزان تاع الحلوى، عمريهم في القرع هكذايا وبيعيها. شوفوا لي شربتي كيفاش جات شابه، ال couleur تاعها شباب والقوام تاعها بزاف شباب. راني نقول لكم جربوها، جربوا الوصفات تاعي وقولوا لي رايكم في التعليقات، واي حاجة راكم حابين ديروها وما عرفتوش كيفاش قولوا لي، هنا انا نوريكم. سلام.